باهي، عسلامة، كان تقول لنا احنا اكثر وين احنا، فين فانا بلاصة؟ احنا في جمعية القاصرين الحركة العضوية في فرع تطاوين. فرع تطاوين، d'accord. تطاوين. اي، وعندنا هنا exposé les créations تاع صغيرات اللي يقراو هون. اي، عندنا ورشات. ورشات الجبة والطريزه والجلد والتطريز. donc نشوفوا مع بعضنا خدمتهم. هذه السكيجه تسمى اللي هي خدمة الجلد. الجلد. هذه خدمة الجماعة هنا اللي هما قاصرين على الحركة. الحركة العضوية. هذوما الجلد. هذوما الجلد، وهذوما برعات تاع يوم مفتوح زي هذايا وهذا وهذا. عندنا نهار الاربعاء يوم مفتوح. اللي يخدموا فيه ال créativité نتاعهم. ايوا، تنشيط وشوية طريزه، شوية حاجات هكا. وطريزه كيما هكا كيما هكا كيما هكا. والله تم صح. عضوية، اعاقات عضوية. شنو هي عضوية؟ مع شنو هي الفرق؟ عضوية، واحد مثلا في الساقه، واحد في يد، واحد مش الاعاقات. مش الاعاقات الكاملين. مش اعاقات عميقة، لا، عضوية، الاغلبية عضوية. d'accord. وعندنا الجبة، انا عندي في ورشتي الجبة. انت donc حط لك ورشه الجبة، donc تعلم في الصغيرات كيفاش يعملوا الجبة. يعطيهم الصح. تعدوا مده التكوين، بعد يولي يخدم على القماش direct الجبة. على الجبة direct. اي. وعندنا الطريزه. الطريزه هذوما البنيات يخدموا فيها. البنيات. الولاد عندهم هاكا مقسومين هم. هذه خدمة الولاد. هذيك ولاد، هذه ولاد. والولاد. وهذه بنات. طريزه البنات. وهذاك الخياطة. كعب. اي، كعب دباع هكا. هذاك خياطة، عندنا بنات اخرين في الخياطة. على كل حال يعطيكم الصحة. و bon courage.